اقول لك ابو غويزي، اريدك تسولف لي سالفة من مشيت تحصد عند الوادم. اي والله. اوه، هاي ايش ذكرك بيها؟ اي ذكرتها يا اخوي، اريد اسمعها. هاي ايام قبل. اي. اي، كانت الوادم ماكو حاصودات مثل هسه، تحصد بيديها. بالمنجلي. اي، انا مسير يم جماعة، اي، وكلبوا لي، قالوا تتعشى وتبات هنا ابو غويزي، قلت لهم خوش. خوش. ورا ما تعشينا. اي. اي، اسمع لك المعزب الحج يسولف ولاده، قال لهم ابوي ولكم شوفوا لنا حاصود، هم خوش. على اوان حصاد. اي. اي، بعد شهر هيك. خوش فرصة هاي. بس الحاصود كان عزيز. اي صدق، اي ما كل واحد قبل تحصد بالمنجل. اي، قالوا شوفوا لنا حاصود، السنة زرعنا ما شاء الله خير من الله هواية، واني ما بيها فايده، وانتم ملتهين، اكو بيهم موظفين وواحد عسكري ما ادري شنو، ما فارغين، شوفوا لنا حاصود. اي، متكلين. اي، فواحد من الواد ايش قال له؟ قال ابويا وين هو بس فلان والوادم حزته من هسه. اي. قالوا لكم كان ظلينا السنة، ظلن زرعاتنا، شلون بينا؟ انا صفونت اخبرك اسمع. اي. اي، قلت فرصتك بعد جتك. قلت ابو غويزي هاي خبزه وجتك للحلق لا تطير. اي بالله صحيح. قلت له حجي، قال ها عمي، قلت له تدور على حاصود؟ قال قلت له انا حاصود. قال شلون؟ اي. انت حاصود ادور بالسما وانت يمي، وشيت علي. اي خوش. قال الله فرصة يجزاك. هاي. ثاني يوم ورا ما تريقت تريد تمشي؟ قال عمي وين تريد؟ اي. قلت له عمي امشي لاهلي. اي. قال عمي تمشي والوادم تلقفك وحاصود. ابد هاي. الزرع اصفر سالفة لا واقع. سولفه. الزرع واقع بعده. خويا بعد هي شهر الوادم تحصيل. بعيدة. قلت له عمي اروح اجي، قال ابد الوادم، تشلب بيك وما تخليك. خوش حجزك يعني. حجزني. خوش. قلت له عمي هل شلون؟ قال هل لكن نودي لهم خبر، نودي طارش نقول لهم ابو غويزي يمنا. اي لا لا بأس. تقلقون عليه. صحيح. خويا واظلك شهر. اي ما شاء الله. اي هم ما قصروا، الصبح هالزبد. اي. وهالبيض العرب. اي. والظهر هالديوشه والفسيفسات وشهر. نعنش ابو غويزي. نعنش ابو غويزي يمكن زدت له 20 كيلو. إي، والله رزق يا يابا. صار الحصاد. اي. اجوا اولاده قالوا عمي الوادم قامت تحصد. قلت لهم وشنو يعني؟ اي. احنا بالنسبة لنا مسيطرين. عافية شو ابو غويزي؟ شو يريد منهم؟ بعد انت ابو خبره. الشايب نسمع اولاده هيجي. يقوم ينقز بويه. اي. الزلمة يقول لكم مسيطرين. اي ما يقبل صدق. شغلته يعرفها، اي. تعلمونه سكتوا خوش. عنه. خوش. لهنا قالوا ابويا الوادم قضت حصاد. اي. كانت شو وقت حصد؟ قلت لهم اخوان، احنا بالنسبة لنا مسيطرين. مسيطرين عافية. شو يريد من الوادم؟ خوش. الشايب السودن بويا ولكم الزلمة يعرف شغلته، يعرف سالفته. خوش. لا تضايقونه لا يطفور. خوش. يقول لكم مسيطرين خلوه. عافية عافية، ابوهم حباب نجوان. ابويا قال ابويا الوادم شالت إيه. والحنطة والشعير وكل شيء ماكو وانتهى وذرت وراحت. احنا شو كنت قلت لهم اخوان احنا مسيطرين. مسيطرين عافية. المنطقة داخل. زين هذا يقول مسيطرين. شو وقت يحصيد؟ ذاك اليوم قلت لهم يابا حصيد. لا اليوم اطلع اشوف الزرع، استطلع المكان حتى باكر ابلش. عافية، تتفقد المكان. اي شايف عافية. قال يا الله يا مسهل ما ادري إيه. شلون. خويا طلعت اتنوح هيك عينك وما اشوف زرع. ما شاء الله. اي صفنيت صفنيت. قلت له حجي، قال ها. قلت له ان شاء الله، قلت لك باكر انا ابلش احصد. اي. قال اي عمي. قلت حضر لي له منجل. تحضرون لي شغلتين. اي. قال شنو؟ قلت له اولا اريد مقص. قال مقص؟ قبل مقص عزيز. اي. قال عمي احنا مقص ما عندنا، عندنا زو. الزو هذا اللي يزينون إيه، بيه. يسوون لنا عجات بيه. إيه، إيه، عارفه. يزينون بيه الغنم. شايفه، إيه. إيه، قلت له لا هذا يتعبني ما اقدر، اريد مقص. مقص شو اسوي بيه؟ بغيزي. التفت لابنه قال ابويا اركب الفرس. إيه. وروح الحج حمزة. قبل يوم وين كنت مسير يمه وشفت عنده مقص قرطف شواربه بيه، جيبه وتعال. إيه، افتهمت. إيه، عافية، قالوا عافية. بعد، قلت له سهلة. واريد عليجه البس. إيه، هنداله. إي. قال هاي عندنا موجودة. خوش. قلت له ان شاء الله باكر ابلش. يا الله يا الله، سهلة، ويا سهلة. صديق قعدت من الصبح وهم يجيبون لي ذاك الريوق النشط. إيه. الدسم. إيه، بعد مضرب الهاشت الريوق. والمنطقة التمت، قالوا يابا ابو غويزي راح يطلع يحصي. خوش. خويا نمشي وهاي الوادم تمشي وراي رفوف رفوف. إيه، ما شاء الله. إي، وانا لبست عليشتي ومقص فيه. بيدي واسوي بيه تشك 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 تشك. فيه. وتشك تشك تشك تشك. وتشك تشك تشك تشك. وصلت للحافة مال الزرع، الناس وقفت على المرز. إي. واني طبيت بالزرع. بالزرع. إي، قمت الزم السنبله من فوق واقرضها تشك. وأحطها. بالمقص؟ بالمقص تشك واحطها. تشك واحطها، تشك واحطها لهناك. بالعليجه؟ بالعليجه. اجاني الشايب لزمني منه، التفتت قال عمي جاي تسوي؟ قلت له عمي حصد. خوش. قال عمي تحصيد؟ قلت له ايه. قال هذا حصادك لو بعد منه؟ قلت له ايه. قال عمي خاف مشتبيه؟ لا ما قلت له لا مشتبه. هو هذا. إيه. قال عمي قول غيرها. إيه. قلت له قال هذا الزرع اللي منا تلفات الدنيا. ايه. راح تقضي لي تشك، هذا كم سنة يلا تقضي تشك. ايه. قالوا لك شهر انا حاطك وعلى فيك. إيه. تالي ما تشك وهاي. إيه. قال دقوا شتاف وجيبوا المضيف. إيه، دجاج ودين. شيتوا علي ولاده. خوش. دقوني شتاف وشالوني المضيف. اي خوش. اي بس يعاقبوني. قالهم جيبوا لي الشيش، الشيش هيك، قال حطوه بالنار. يا ابوي. حطوه بالنار. قال ابو غويزي شهر. اي. لا خليت فسيفسات. اي حقه. لا خليت ديوشة عرب. حقه. لا خليت بيض، لا خليت حليب، لا إيه. خليت هجمت شيخ بيتك أبوي. ايش خليت له؟ وتالي ما تالي لانك تشك وتحط لي، تشك وتحط لي. قال والله اليوم لا تشك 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 ما صايرة. خويا والشي صار حمر اخضر. قال انت شنقلب ما عندك اليوم. إيه. بدي اطلع لك قلب. اي. قال فتشوا لي صدري خويا ويطلع صدري. يا ابوي. ويحط لي الشيش هنا وانا شغرت. يا ابوي معقول ابو غويزي؟ وافقد 3 ايام يلا صحيت. يا ويلي. معقولة وروح شنشون.